بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. مرحبا بكم في هذا الفيديو. إن شاء الله راح نديرو مع بعض مخدة للزينة. عجبتني، حبيت نطبقها معاكم. فقط نحتاج إلى قماش. أنا هذا القماش الموجود عندي، نتوما أكيد راح نديرو القماش اللي عندكم، اللي شريتوه المليح نقولوا. تبعوا الخطوات فقط. نحتاج الى مربع، هذا نوع من شو القطيفة هكا مربع. الحجم القياس كما تحبوا نتوم. انا راح ندير 42 على 42. المربع لازم يكونوا كيف كيف، 42 والطول 42. نحتاج الى طبقة واحدة هذه من قماش هذا الأسود، هذا القطيفة، ونحتاج طبقتين هذا من قماش آخر، طبقتين. هذه الطبقة الأولى وهذه الطبقة الثانية. نعاود واش نحتاج. والأفضل الالوان انتم فن الحرية لكم. تحبي ديري مثلا الواجهة اسود، وهذو الطبقتين الزوج هذوك ديريهم لون مغاير حسب التفريشه تاعك، حسب ال rideau، حسب الصالون. مثلا ال rideau تاعك بني، هذو ديريهم بني، يعني يخالفوا الالوان. انا هنا راح نعطيكم الطريقة فقط، اما الالوان انتم اللي نسقوها. نحتاج الى مربع كما في الصورة هكا، ونحتاج إلى مربعين من لون قماش آخر، قماش مغاير. نجيب هنا هذا الوجه، هاو الوجه، ونحط عليه الوجه. يجي الوجه عند الوجه، الوجه عند الوجه، ونخيط الجهة هذه. نجي الجهة منا هذه ونخيط حوالي بعد سنتي. بسم الله، دائما بسم الله، ونخيط بعد سنتي. لاحظوا جيدا، هنا خيطنا الطبقة التحتانية مع الفوقانية. نحلو هكا، نحلو هنا، حلينا الطبقتين. ان شاء الله فقط تكون واضحة، اللون الاسود مع اللون الاسود. نحلو هكا الطبقتين. هاي الخياطة اللي خيطناها، هذا جهة الوجه. واش نديرو؟ نجيبو المربع الآخر، المربع الآخر، ها المربع الآخر نحطوه هنا. ها هو المربع الآخر. هذه جهة القطيفة، ها هي. نجيبو المربع هكذا، نحطو فني سوا سوا. هكذا، وندركا نقدمو شوية، نخيطو نخيطو الجهة هذه الجهة هذه، نخيطو على بعد سنتي. سهلة، ركزوا برك فقط. ونخيط عادي بعد سنتي. نستنى باش ما نتخلطوش. ها وين خيطنا، تبعوا. ها اللي خيطنا درك قلت لكم على بعد سنتي. طريقة جميلة جدا وسهلة. هذا واش ندير؟ بالك هذو الغلافات اللي راهم يتباعوا في المحلات غاليين، يبان شي القماش ليك يدي حوالي 50 سنتي، نص متر، ديري بها. هذا المربع هذا اللي خيطت دوك الاخر، هذا طبقية على زوج. ها هو المربع، ها هو المربع، نطبقه على زوج. نعدل مليح. نحكمو بالنقاقب باش ما يروحليش. يمكن ما كنتش نصور البنات، قلت لكم هذا خيط طبقناه. نجبد هذا الاول اللي كفيناه ونحطه فوق اللي مطبق، طبقه المطبقة هكا. نعدل مليح، نعدلو. واش نديرو دوكا؟ نروحو نخيطو هذيك الجهة، نخيطوها. ندور معاكم ها باش تجيني مقابله البرا. هذه الجهة نخيط منا ونخيط نقفل منا. هذه اللي هنا اللي فيها نقاقب هذيك خليها مفتوحة. نعدل ونرجع ونقفل من الجوانب. هذول بعد ناكلهم في السوجي. بسم الله. ديما نعاود الخياطة، نعاود الخياطة. هنا خيطنا هذه الجهة، نروحوا الجهة مقابلة ونزيد نقفلها كما المخدة. نقلبها باش نزيد ندير دوب الخياطة باش ما يتقطعوش. انا قلت لكم الالوان كيما تحبوا، تنسقوا كيما تحبوا. ودركا ركزوا واش راح ندير. نحي نقاقب، نحي نقاقب هذا. انا نوري لكم خاطر لازم صح نروح للسيرجي باش نسرجي البلايص. واش نديرو؟ عشان نقلب المخدة هذا وظهرها، هذا نقلب. نخرجوا هذوك الرصان. نخرجوهم مليح. وهذا هو الشكل. نحصل على هذا الشكل. هذا وهاي القاطفة وهذا الكيس اللي طبقناه وخيطناه. نفتحوا المخدة، ندخلوا الحشو تاعنا. مخدة تاع الزينة. خيطوا فراشاتكم، درت لكم ال couvre canapé، درت لكم المخاد، زيدوها حطوا لهم هذو تاع الزينة اللي بقاو لكم تاع les touches قماش هذاك اللي يقعد. المقاييس كما تحبوا. هكا واش ندير. وهذا شوف هذا المربع هذا جبدوه ودوروه هكا. شفتوا كيفاه العملية؟ نخرجوا القرون. القرون يخرجوا مليح. هكا لحظة. هاي في النهاية خددية تاع الزينة. هذا شكلها، ها والقطيفة الوجه اللي درناه وظهرها ها هكا. ها هاي la poche اللي درناها قلبناها. ما شاء الله. تروحي تشريهم يقول لك زوج ب150، اخدميها وحدك. ها متحوفة باهية. ان شاء الله الفيديو يكون واضح مفهوم. نخليكم، دمتم في رعاية الله في حلقة قادمة. هذا هو شكلها مربعة. هذا الوجه، اللون اللي تحبوه، وهذا الظهر هكذا. هاي لابوش، الحشو ما يبانش. شوف باهية، ها باهية مغطية.